مساء الخير عليكم خواتاتي، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش اخباركم؟ كي درتوا مع الحراره؟ كيف بقيتوا مع تمارة العيد؟ اش غنقول لكم اخوتي، العواشر مبروكه، هاد الايام مباركة كاملة مبروكه علينا وعليكم اخواتاتي. نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم مريم. ان شاء الله غادي كنبداو الفيديو، ربي كيسخر حتى كنكملوه ان شاء الله. غتشوفونا ان شاء الله شنو غنديروا في هذا الفيديو واللي كتب الله. اليوميات المتواضعة ديالنا كنبارطاجيوها معكم، وحتى نتوما كتفاعلوا معنا وكتخليو لنا كومونتيرات زوينين. كنشكركم بزاف من هذا الفيديو هذا، وغنخلي حتى السي حميد يعطيكم التحية باش نكملوا معكم. تبارك الله عليكم اخوتي الاعزاء، تحية لكم كبيرة بزاف، المتتبعين الاعزاء الغاليين اللي على قلبنا، والله يكبر بكم ويخليكم ليا، ونهار مبروك وعيدكم مبروك. وديما اخوكم حميد اختكم مريم معكم ان شاء الله في التقاليد المغربية ان شاء الله. اخوكم حميد اختكم مريم العربية ان شاء الله. كتقول اختي مريم بغينا التقاليد ديالك العربية في كانون، مرحبا الف مرحبا، وديما ان شاء الله حنا معكم ديما. دابا خواتاتي غادي نديرو شوية من المبخر في الكانون. ها نتوما خوتي شعلنا العافية ديالنا، حاشاكم هاد البرمة عندي ديال على برا كنطيب فيها هكايا غير في الكانون، شي حاجة اخرى لداخل ما كنستعملهاش حيت عندي البرمة نقية ديال الداخل. دابا خواتاتي كما كتشوفوا الجو د العشية غنبارطاجيوه معكم. ها نتوما خوتي. صراحة اللي كنشوفوا مدهوس قوله ضروري يا حمد. ديال البرمة اللي صراحة هاد الكانون. شبعتو شي فول هاد العام ولا؟ لا، ما كاينش، ما كاينش كاع. كليتو الفول؟ هذا ما كليناش كاع هذا. بصح؟ والله ما كليناه بالله، وما زرعوش هنا الناس كاع، قليل اللي زرعوا قليل. سبحان الله العظيم. ما شريتو لا من ال marché؟ ما عمرنا. لو هذا ما كان اخواتاتي، عشيتنا باقا طويله. حميد هاد النهار دابا خواتاتي غادي نديرو شوية من المبخر في الكانون. ها نتوما خوتي شعلنا العافية ديالنا، حاشاكم هاد البرمة عندي ديال على برا كنطيب فيها هكايا غير في الكانون، شي حاجة اخرى لداخل ما كنستعملهاش حيت عندي البرمة نقية ديال الداخل. دابا خواتاتي كما كتشوفوا الجو د العشية غنبارطاجيوه معكم. ها نتوما خوتي. صراحة اللي كنشوفوا مدهوس قوله ضروري يا حمد. ديال البرمة اللي صراحة هاد الكانون. شبعتو شي فول هاد العام ولا؟ لا، ما كاينش، ما كاينش كاع. كليتو الفول؟ هذا ما كليناش كاع هذا. بصح؟ والله ما كليناه بالله، وما زرعوش هنا الناس كاع، قليل اللي زرعوا قليل. سبحان الله العظيم. ما شريتو لا من ال marché؟ ما عمرني ما عندي، سبحان الله ديما ما ناكلوش كاع. كتعجبني الفول مدهوس، كتعجبني البقوله. هذا العام كاع، هذا عام. والله يا حبيبي نطيبو على برا احسن من الداخل. ما كاينش شي محسن من الكانون. واخا كطيب على الداخل كياخذ وقت بزاف ما كيطيبش. المذاق اللي كيجي على البنات ولا في اللحم ولا في كلشي في الكانون كيجي على مزينات. والله ما تيجي البوطه بالله. بغيت نصبر ولكن وقع لي بشحال. هذا تبني. شحال دابا تكون؟ 7 دابا تقريبا 7 دابا. خليها في يدي يعني. نجلسو شوية على برا عاد ندخل. يا زياد عاد ندخل عندي شي. عرفتوا شنو اخوتي، غنزومي لكم الدار ديال رجاء ونشوفوا هاد ال zoom واش غيخدم مزيان. بلاتي اخواتاتي. كتبان لكم هذيك راه رانيا اللي هازه الحمار، حاشاكم اللي شاده الحمار، وهذوك ولاد اختي راهم هابطين وراها بعيدة. انا نكحز لكم تشوفوا. شفتوا دابا شحال د البعد؟ صراحة هاد الايفون خطير في ال zoom. خطير الا كنتي خطير. ولا لا خطير. قرب بعد. مرحبا بهاد البنيته هادي. فين كنتي؟ فين كنتي؟ كنت في الدار ديالك. فين؟ كنت في الدار ديالك. كنت في الدار ديالي؟ ايوا واش تديري؟ هي كانت في الدار ديالك. كتفرجي في الرسوم واللعبة. ايوا هضري مع المشاهدين. السلام عليكم اخواتي، السلام عليكم على الخير، قلت عليكم كل درب عليكم وكل. فهمتي شي حاجة اخوتي؟ لا ما فهموهاش انا نفهم. شوفوا الشعر اخوتي ديما طالع في السما. انا اشوف انا نترجم لهم الهضرة ديالك. الترمج لهم. نترجم لهم. عرفتي اخواتاتي، بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي دي فاطمة زهراء للطبيب، راه خوتي راه ما نمشيو غير فين مشانا الله، كلشي باذن الله، كلشي بالمكتاب الله. كما كتشوفوا كنت باغا نديها خوتي شحال هادي، وكنت طرحت معكم الموضوع وقلت لكم في الفيديو، والدليل ان داك الشهر كنت غنديها. والله يا خوتي كنت كنتسنى غير نتخلص وغنديها، ما كتبش، جات داك الظروف وجات ديك المشاكل. فدابا منين جيت اخوتي ضروري غندي بنتي، راه غير جا في وجهي العيد الكبير وراكم عارفين التوجاد ديالو، ما يمكنش نسمح. هي صراحة نسبق بنتي على اكثر حاجه، ولكن مع العيد الكبير ضروري اخوتي نعطيو كل حاجة حقها. غادي نديها اخوتي عند طبيب اخصائي في الانف والحنجره ان شاء الله، نعرفوا المشكل اللي عندها مناش، حيت هي دابا كتهضر ولكن الهضرة ديالها ما كتخرجش مفهومه بسبب داك الخنقه اللي عندها في النيف ديالها. ما عرفتش واش من الحلاقم ولا عندها جليدات في نيفها. المهم ضروري ان شاء الله ملي غنمشيو عند الطبيب غادي يعطينا ليها شي حل اللي غادي يكون المهم يكون دواء ولا يكون عملية بسيطة ان شاء الله تكون. وهذا ما كان اخواتاتي، ما تمشيو فين، بقاو معنا وحنا اي حاجة غنديروها غنبارطاجيوها معاكم. يلا حم. خلينا نطرمج لهم الكلمة اللي قالت فاطمة زهراء. شنو نطرمج لهم؟ قالت لكم اخوتي السلام عليكم اخوتي المتتبعين، كي درتو لاباس؟ انا تنبغيكم وتنحمق عليكم وشكرا لكم. صافي. هذه هي الكلمة اللي راه قالت لكم اخوتي. يلا. ياك شريفه؟ حنا اخوتي هاد اللحيمه ديالنا نخليوها كطيب. انا غندخل نغسل مواناتي وغنخرج نلقى حميد دار ليا المجمر باش غنشوي فلفله الاخرى اللي بقات ليا باش ما تضيع، وغنديرها في البواطه. هذا ما كان اخوتي، غندخل هادي معاه. هذه ليه؟ ها؟ أسمع، هذه ليه؟ ما ردش عليك. لا. دابا نقولوها النجيه. هات. نقول لك 14، نقول لك 15. شحال؟ عمرني ما نموت، مازال عندي 14 عام ولا 15 عام. حددت عمرك راسك. مبروك. السلامة وطول العمر ان شاء الله. شي بخير. يحفظك الله يرحم الولد، وقال جيت مع الشوي حسان. مرحبا. انا راني نضرب على كرشي. مرحبا. الله. ماشي غير شوية، يعطيك سهل الراحة. الجنة والعايمة الله يرحمك. زيدي ما تخافي. السلام عليكم العزاز الغاليين، يجعل ربي يوقف معاكم. ايوا المشاهدين قاتلني. عليكم انتم المشاهدين اللي في كتقولوا لي. رقيه مع رقيه، في رقيه مع رقيه. ها بنتي مريم. حبيبه، شكرا للناس اللي كتسول في مرت خالي وتتقول خصها يشوفوها معايا، راها جات وطلات وقالت لي على سلامتك وولات جات وولات جات، والله ما كيكتبش نصوروا وصافي. الوالدين العزاز، ماشي بيناتنا التصوير، شوفوا بيناتنا المحبة والقلب، وتنتوما كتبغيونا وتنتوما عزاز. الله يجعل ربي يخليكم معز عليكم في الدنيا كاملة المرضيين. الله يجعل ربي تاوينا وتاوي خاوتكم من الجنة. حنا شوفوا كونوا هانين ومرتاحين، اللي تيبغيونا واللي ما تيبغيوناش، الحمد لله ما عندناش اللي ما كيبغيناش، عندنا اللي كيبغينا. الحمد لله. انا ومريم ما عمرنا غنفاقوا. لا لا عزيزه. ولا فرقتنا الموت، الموت راه الموت علينا فرض اخوتي. هذا ما كان. العزاز، وشكرا لكم تاع المحبة اللي كومونتيرات زوينين. الله يرحم الوالدين، هلا خطاكم. ومرت خالي راه عزيزه وغاليه صراحه، والله الا وقفات معنا مسكينه ونوقفوا معاها حتى حنا غير في الخير وفي الفرح ان شاء الله. القرح الهلا يحضرنا عليه ولا يكتبوا عليها الله لا ليها ولا لينا. يلا اخواتاتي غنقص مع مرت خالي شوية ونرجعوا معاكم. مرحبا بمرت خالي العزيزة، يطول لي عمرك عزيزه الغالية لاله رقيه الدريويشه. الله يجعل وقف معك العزيزة الغالية اللي عطيتيني قيمة وعطيتيني كبرتيني. حاشا ما سخاش، انتي مرا درويشه والناس تيتبعوك وتيبغيوك. يجعل ربي يوقف معاك ويسهل. ورحمة سندي غتزيد شرينا هذا ما تيلبس. تبارك الله عليكم خواتاتي المتتبعات، كنتمنى خوتي هذا الفيديو يعجبكم وتتبعوه ان شاء الله وتخليو commentaire زوين و j'aime الفيديو. هاد القناة ديال حميد شوية هملناها ما كناش كنحطو فيها، ولكن ان شاء الله من الايام الجاية لا بقينا بالحياة ان شاء الله نبقاو نشاركو معكم فيديوهات زوينة اللي غادي يعجبوكم، وكنتمنى الله نكونوا خفاف عليكم. ودابا كما كتشوفوا خصكم مريم راها لابسه الحويجات ديالها، غادا نمشي للعشاء ديال القبر، غادي نأدي الصواب ونجيب حالاتي. كما كتشوفوا خوتي ضروري خوتي ما نمشيو نأديو الصواب حشومه وغادي نرجع. صراحة كنت باغا نكمل معكم الفيديو بشي حاجة اخرى، نحط معكم العشاء ديالي. والله خوتي العشاء ديالنا راني دخلته وحطيته، دابا حميد غادي يتعشى هو وراجل ناديه، صافي ما نقدروش نكملوا معكم التصوير. انا غادي نطلع، حميد هنا بوحدو، الا حطو في الطبسيل ما يقولها حد لحد. المهم اخواتاتي بغى يشارك معكم شي لقيطه يشاركها، ما بغاش نخليوها على ما نعرفش مريم بلا بيك، ما نعرفش نشارك. المهم اخواتاتي تباتوا في راحة الله، والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله. يلا اخوتي تبارك الله عليكم العزاز الغاليين، الله يكبر بكم، اختكم مريم معكم ان شاء الله. يلا اخوتي العزاز الله يكبر بكم وخليكم اختكم مريم ان شاء الله. الله يكبر بكم، يلا تصبحوا على خير الحباب.